بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي وزملائي أهلا بكم. النهاردة هنتعلم مع بعض حاجة جديدة في نت سويت، وهي موضوع الستاف أدفانس أو الإمبلوي أدفانس. لما يكون موظف بديله مبلغ عشان هيصرف بيه على حاجة متعلقة بنشاط الشركة. أول حاجة عايزين نعرفها النهاردة هي إيه البيزنس سيناريو اللي بيقابلني في الموضوع ده كله على بعضه. ده ملخص للبيزنس سيناريو بتاع الأدفانس اللي احنا بنديه للموظف. لو جينا شفنا مع بعض هنلاقي هنا أول خطوة إيه؟ ستيب 1 رايت تشيك فور ان امبلوي. أنا بكتب شيك للموظف بالمبلغ اللي هنديهوله لمواجهة النفقات اللي هيصرفها الخاصة بالشغل. طيب بيروح الموظف يؤدي المهمة بتاعته، وبعدين بيجيب مجموعة من الفواتير ومجموعة من الإيصالات، ويخش على حاجة اسمها الإكسبنس ريبورت، يبتدي يسجل فيه المصروفات اللي هو عملها وبيبعتها للابروفال. الابروفال طبعا الحسابات هتقوم مراجعه الكلام بتاعه، تشيك على المبالغ، تشيك على الايصالات، على الفواتير. لو تمام بتدي ابروف، لو مش تمام بتعمل له ريجكت، بترجعه له تاني عشان يظبط لو في حاجه ناقصه. طيب بعد الخطوه الثالثه بتاعت الاكونتس انها تعمل ابروفال، بيقابلني 3 احتمالات. الاحتمال الاولاني او السيناريو نمبر 1 ان المصروف اللي صرفه بيساوي المبلغ اللي هو خده ادفانس. في الحالة دي كده تمام، مفيش عندي مشكلة، مفيش اكشن ريكوايرد في الحالة ديت. طيب الحالة التانية هي ايه؟ سيناريو نمبر 2 ان الاكسبنس ريبورت اكبر من الادفانس. انا اديت للموظف ادفانس 5000 لكن هو صرف 6000. في الحالة دي يبقى الموظف مستحق له 1000 جنيه، هنردها له عن طريق الباي بيلز او باي سنجل فيندور. طيب الحالة الثالثة ايه؟ ان الاكسبنس ريبورت اقل من الادفانس. انا اديت له 5000 جنيه ادفانس لكن هو صرف 4000 بس، اذا في 1000 جنيه ما زالت معلقة مع الموظف. طب الحل فيها ايه؟ عندي حل من اتنين. الحل الاولاني ان انا بسيبها معاه لغاية اما يجي يصرفها في حاجة قادمة، يبقى انا بسيب leave advance balance for application against future expense report و no action required in this case. طيب الاحتمال التاني ان هو بيرجع المبلغ المتبقي ببروسيس الكاش ديبوزيت. ده احنا كده فهمنا البيزنس سيناريو. تعالوا نشوف نطبقه الكلام دوت على نت سويت ونشوف هنعمله ازاي. يبقى اول خطوه انا قلت هعمل ايه؟ هدي للموظف ستيب نمبر 1 نكتب له شيك. هنروح على ترانزاكشن بانك رايت تشيك. هنا هكتب كود البنك اللي انا هسدد منه. انا هسدد من البنك دوت. هسدد لمين؟ هسدد للموظف كوده 63 اللي هو استاذ احمد علي. هديله مبلغ 5000. طيب انا دلوقتي ده مبلغ ادفانس فهحمله على حساب الادفانس. واقول سيف. سوري، نرجع نكتب حساب الاكونت تاني. واقول سيف. كده انا ابقى عملت ايه؟ طلعت 5000 جنيه من حساب الادفانس
الى حساب البنك، ودي الستيب نمبر 1. طيب انا لو جيت شفت حساب الادفانس، هلاقي في حساب الادفانس ال 5000 جنيه اللي انا اديتهم للاستاذ احمد علي. طيب الخطوه الثانيه هعمل ايه؟ قلنا ان الاستاذ احمد علي هيصرف ويجيب ايصالات والفواتير بالمصروفات. طيب يبقى هنروح نشينج الرول بتاعي، ان انا اروح للرول بتاع الاستاذ احمد علي. الاستاذ احمد علي هيفتح الحساب بتاعه. لما يفتح الاكونت الامبلوي سنتر الخاص بيه، هيلاقي عندي هنا حاجه اسمها انتر اكسبنس ريبورت، يعمل عليها كليك. طبعا هنا بيقول لي العمله اللي هو سوى بيها، هو طبعا كان واخد العمله 5000 بالعمله جنيه المصري. هنلاقي هنا ان مجرد ما فتح الاكسبنس ريبورت بيقول له ان الادفانس تو ابلاي انك انت كان معاك 5000 جنيه. تمام. نبتدي نيجي هنا نقول ايه؟ لو عايزين نكتب هدف كان الرحله، مثلا دي كانت visit customer ABC، كان في زياره للعميل ABC وخلالها صرف المصروفات دي. نيجي هنا البند نمبر 1، الكاتيجوري بتاعه ايه؟ ده كان اير تيكت، دفع فيها 5000 جنيه. صرف ايه تاني؟ صرف اوتيل 2000 جنيه. صرف ايه تالت؟ ترانسبورتيشن 500 جنيه. طبعا هنا السيستم بيمكنني ان هو لو عايز يرفق صور الايصالات والفواتير اللي معاه بيعمل لها اتاش منها عن طريق هذا المكان، وهيدوس سبميت. كده كل الدور بتاع استاذ احمد علي عمله، وكده ده السمري بيقول له انك انت صرفت مصروفات 7500 7500 وكان معاك ادفانس 5000، يبقى اذا انت مستحق ليك to be reimbursed 2500 وبندنج سوبرفايزر ابروفال او الاكاونتنج ابروفال. يبقى كده الاستاذ احمد علي عمل اللي عليه. نرجع للرول بتاع السوبرفايزر او الجزء بتاع الاكاونتس. هنيجي هنا ندور على expense reports to be approved. هلاقي ان في عندي للاستاذ احمد علي، لو انا فلترت على هلاقي ان في عندي expense report visit customer ABC وبندنج ابروفال ومستحق له 2500 جنيه. طبعا انا لو عملت كليك على الديت هيفتح لي الاكسبنس ريبورت عشان اعمل له ريفيو. الاكاونتنت او السوبرفايزر يبتدي يفتح الريبورت ويشوف المصروفات ويشوف المرفقات، لو في هنا مرفقات هيقدر يشوفها ويفحصها. لو تمام هيقوم رايح على الاكسبنس ريبورت ويعمل تشيك على ابروف ويدوس سيف. طيب
طيب كده لو رجعنا للرول بتاع الأستاذ أحمد علي، هيلاقي هنا الاكسبنس ريبورتس بورتلت الخاصة بيه بتقول له إن الاكسبنس ريبورت اللي رقمه نمبر 1 ابروفد. تمام كده؟ يبقى كده من ناحية الأستاذ أحمد علي تمام. طب من ناحية الحسابات هتكمل دورها إزاي؟ هتيجي على عايزين ندفع للأستاذ أحمد علي المبلغ المستحق ليه، هنروح على transactions payables pay single vendor أو pay bills، وهاجي هنا هختار البنك اللي أنا هسدد منه، وهكتب البيي الأستاذ أحمد علي. هلاقي إنه في فعلا هنا expense reports بمبلغ 2500 جنيه، هندفعهم بالكامل ونقول له سيف. يبقى أنا كده طلعت شيك بالمبلغ المتبقي للأستاذ أحمد علي، وبذلك تبقى تمت دورة الستاف أدفانس من أول ما خدها إلى أن سواها بالكامل. لو رحنا لحساب الأستاذ أحمد علي عملنا ريفريش للصفحة بتاعته، هنلاقي إن الستيتس بتاعت الإكسبنس ريبورت الخاص بيه بيد إن فول. طبعا لازم نبقى عارفين إن أنا لو ما عنديش الرول بتاع الإمبلوي سنتر بقدر أخش على الإكسبنس ريبورت إزاي؟ من ترانزاكشن Employees Enter Expense Reports. بكده زملائي وأصدقائي نكون اتعرفنا على دورة الإمبلوي أدفانس من أولها إلى نهايتها. شكرا لكم ونلتقي في حلقة قادمة بإذن الله تعالى.